السلام عليكم اخواني الطلبه ومرحبا بكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا فيه ليكزارسيس نيميرو 13 اللي هو واحد ليكزارسيس ابليكاسيون على لي ريغل دو سلاتر. بالنسبه لليكزارسيس عندنا فيه 3 بارتي. قال لك اون كونسيدير ليليمون سويفون، عطانا ليليمون دو بيريليوم Z ديالو ايكال 4. بارتي 1 قال لك دوني لا كونفيغوراسيون الكترونيك دو l'atome de beryllium. Deuxième question, en utilisant les règles de Slater, calculer la charge nucléaire Z effective ressentie par un électron de la couche 1s et de la couche 2s. Troisième question, déduire l'énergie orbitalaire d'un électron de la couche 2s et de la couche 1s du beryllium. Quatrième question, calculer l'énergie totale des électrons du... Partie 1. L'élément اللي عطانا هو البيريليوم، Z ديالو ايكال 4. بالنسبه لاول كيستيون قالك دوني لا كونفيغوراسيون الكترونيك دو ليليمون دو بيريليوم. عندنا البيريليوم Z ديالو ايكال 4. بالنسبه لا ستركتور الكترونيك ديالو غتكتب غتجينا على شكل 1s2 2s2. فوالا هذه هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك ولا لا ستركتور الكترونيك. بالنسبه لاكوش دو فالونس كان طالبينها منا غتكون هي اللي عندها ان كبيره، يعني غتاخدو هي هذه. هذا ماشي موضوعنا دابا غادي نخدمو حنايا غير على هنايا. بالنسبه لا دوزيام كيسيون قال لك en utilisant les règles de Slater, calculer la charge nucléaire Z effective ressentie par un électron de la couche 1s et de la couche 2s. يعني هو بغا Z effective d'un électron من لاكوش 1 ومن لاكوش 2 اس. اول حاجه غادي نجي فاش نسمع فاش نسمع لا ريغل دو سلاتر اشنو تندير؟ تنجي اول حاجه تنحدد لي جروب من لا ستركتور الكترونيك. عندي هنايا هاد الاولى وعندي الجروب الثاني هو هذا. هنا غتكون عندي واحد 2 بي 0. هنا زيرو الكترون، داكشي علاش بلا ما نكتبوها وبلا ما نمحنوا بها روسنا. هنا غادي ندير الشيما ديالي باش نسهل عليا الامور. عندي هنايا لو نوايو، هنايا عندي لا كوش الجروب 1s وهنا عندي الجروب 2s 2p. بالنسبه للجروب الاول 1s شحال هاز من الكترون؟ فيه جوج ديال لي زيليكترون، عندنا هذا. بالنسبه للجروب الثاني فيه حتى هو جوج ديال لي زيليكترون هاهم. فوالا دابا راه نشوفو زد افيكتيف. بالنسبه لزد افيكتيف كنرمزو ليها اما تنكتبو زد افيكتيف كما درت لكم في لا فيديو اللي شفنا فيه الكور ديال لي ريغل دو سلاتر، درنا زد افيكتيف هكا، ولا ممكن نرمزو ليها بزاد ايطوال. هادي حتى هي راه زد افيكتيف. بالنسبه لزد افيكتيف ايغال هي زد موان لا سوماسيون دو سيغما، يعني لا سوماسيون ديال لي زيفي ديكرون اللي كنخرجوهم منين؟ من هاد الطابلو ديالاش ديال من هاد الطابلو ديال لي كونستانت دي زيفي ديكرون اللي داروا لنا مسيو سلاتر. بالنسبه لزد اول حاجه بعدا غنحيدو هادي، يعني باش يبان لينا داكشي مزيان، نمشيو بداكشي منظم. يعني زد افيكتيف ديالاش؟ ديال الجروب لا سوكوش 1s. ها هي غتعطينا شحال كتساوي زد ايكال 4 موان لا سوماسيون ديال لي سيغما. هنا لا سوماسيون ديال لي سيغما يعني غادي نشوف 1s ها الجروب 1s. واش غادي نهضر على هادو اللي مورا؟ قلنا ما كنهضروش على اللي مورا، كنهضروا على اللي قدامو اللي معاه في نفس الجروب. هنا عندنا غير اللي معاه في نفس الجروب، يعني مثلا الا خديت هذا هو الالكترون اي، هذا هو الالكترون جي، يعني هذا الالكترون جي غادي يطبق على هذا الالكترون اي. مثلا هذا هو الالكترون اللي اختاريت انا، هذا الجي غيطبق ليا على هذا اي واحد ليفي ديكرون ديال 0.30 ولا 0.31. داكشي على حساب كل بروف وشنو كيعطيك في الجدول. بالنسبه لهاد لي فالور راه ما كيتغيروش، هذه هي اللي غالبا كتلقى فيها هذا المشكل. كاين اللي تلقى عنده 0.30 ولا كاين اللي تلقى فيه 0.31. بالنسبه قلنا الا كانوا لي زيليكترون في لو ميم جروب، يعني كاينين هنايا مثلا ولا هنايا، كيطبقوا على بعضياتهم واحد لي في ديكرون ديال 0.35 في لي كوش كاملين باستثناء ديال 1s قلنا كيطبق لي زيليكترون اللي فيه عنده جوج ديال لي زيليكترون ديما كيطبقوا على بعضياتهم واحد لي في ديكرون ديال 0.31 ولا 0.30. فوالا يعني هذه خصها تكون عندك في الراس، حيت مثلا عطاك هاد ليليمون دو بيريليوم يقدر في ليكزام ما يعطيكش هاد الطابلو هذا،
حيت الطابلو راه حيت هاد ليليمون راه بسيط. هاد الطابلو هذا كنستعملوه تيعطيه لك فاش يكون عندك مثلا دي زيليمون اللي هما عندهم الزيت كبيره بزاف. الا كانت الزيت كبيره داكشي علاش ممكن يستعملوا هاد الطابلو هذا. اما بالنسبه مثلا لهاد ليليمون ديال البيغيليون في دو جروب اللي هما ساهلين، ممكن نعرفوا هاد لي فالور هادو ممكن يكونوا عندنا في الراس. دابا عندنا هذا مع هذا شحال كيطبق عليه واحد ليفي ديكرون ديال 0.31. هنا شحال عندنا من الالكترون اللي غيطبق. مثلا هذا هو الالكترون اللي اختاريت انا، تختار واحد الالكترون من هاد لاكوش، هذا هو الالكترون ديالي. شحال عندي من الالكترون غيطبق عليه ليفي؟ عندي الكترون واحد هو هذا، يعني 1 الكترون فوا شحال 0.31 اللي غتعطينا هي 3.69. هادي مزيانه، هادي زاد افكتيف ديال اش؟ ديال الجروب ان اس، ديال واحد الالكترون من الجروب ان اس. هي دابا غنشوف زاد افكتيف بالنسبه ل 2 اس ايغال هو زاد موان لا سوماسيون دو سيغما ايغال هو 4 زاد ديما ما كيتغيرش ليا، ها هو موان بالنسبه لا سوماسيون ديال لي سيغما. راه نحسبوا دابا لي سيغما اللي عندنا. غادي ناخذ واحد الالكترون حيت هو قال لك زاد افكتيف ديال واحد الالكترون من الجروب 2 اس. ها الجروب 2 اس عندنا واحد الالكترون غنختار مثلا هذا هو ايديالي. بالنسبه لهذا الالكترون شحال نطبق عليه من افي ديكرون؟ مطبقين عليه هادو اللي معاه في الجروب، يعني هذا غادي نطبق عليه واحد ليفي ديكرون، وهادو اللي هنايا قدامه حيت ما جاوش موراهم. اللي موراهم ما كنهضروش عليهم، كنهضروا على هادو اللي قدامه. هنايا هادو اللي قدامه عندنا جوج، يعني هذا غيطبق عليه واحد ليفي ديكرون، هذا يطبق عليه واحد ليفي ديكرون. بالنسبه لهذا مع هذا راه قلنا كاينين في لو ميم جروب، يعني غيطبقوا على بعضياتهم واحد ليفي ديكرون ديال 0.35. الا خفتو تلفوا ولا شي حاجه وكنعطيكم هو كنعطيكم مثلا هاد الطابلو، غادي تجي عندي 2 اس دو بي، الجروب 2 اس دو بي، الجروب 2 اس دو بي، ها هي 0.35 حيت كاينين في لو ميم جروب، يعني 2 اس دو بي 2 اس دو بي، ها هي 0.35. فوالا، يعني شحال عندي من الكترون؟ غيطبق عليه 0.35. عندي الكترون واحد، يعني 1 فوا 0.35 بليس. غادي ندير هنا واحد القوس ولا ندير موان نيشان، ندير واحد نفتح واحد القوس باش ما يتخربقش ليا الحساب ديالي. هنا شحال عندي؟ غندوز دابا سالينا مع اللي معاه في نفس الجروب، غندوزو اللي قدامه عندي هذا وهذا، غيطبقوا على هذا واحد ليفي ديكرون ديال اش؟ عندي هذا في الجروب 1 اس وهذا في الجروب 2 اس 2 بي. بالنسبه هذا هو الالكترون، مثلا قلنا هذا هو الالكترون جي، وهذا ناخذ هذا هو الالكترون جي وهذا الالكترون جي. هذا شحال غيطبق على هذا في ليفي؟ هنايا عندنا هدف 1 اس وهدف 2 اس 2 بي. ها 1 اس ها 2 اس 2 بي شحال غيطبق عليه؟ غيطبق عليه 0.85. فوالا، يعني غنطبق عليه واحد 0.85. ولكن شحال من الكترون هما؟ راهم جوج، يعني داكشي علاش غادي نجي لهنا وغادي ندير جوج ديال لي زيليكترون يطبقوا واحد ليفي ديال 0.85. انا ساليت معاه. كون كانوا عندي حتى 20 الكترون هنا قدامه غندير 20، ولكن في هذا الجروب الا كنا خدامين في الجروب الاخر تيتغير الثاني. ولكن راه هذا هو اخر جروب عندنا، يعني هنا جوج فوا زيرو ايغال. الا حسبنا هذا الباكاج هذا غادي نلقاو هي 1.95. عفوا، فوالا هذه هي زاد افكتيف ديال الالكترون في 2 اس. دابا راه نشوفوا لا كيسيون نيميرو 3. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 3 غتكون حيدو هذا، يعني 3 اش قال لك؟ قال لك déduire l'énergie orbitalaire d'un électron de la couche 2s et de la couche de la couche 1s et de la couche 2s du beryllium. يعني خصنا نحسبوا لينيرجي اوربيتالير ديال واحد الالكترون، ديال الكترون واحد من هاد لاكوش ومن هاد لاكوش. يعني عندنا لينيرجي ديال اش؟ ديال واحد الالكترون. مثلا غادي نسمي حنايا غادي نديرو 1 اس، ولكن راه عارفين ان هذا الالكترون واحد، يعني 1 الكترون من هاد لاكوش 1 اس ايكال شحال؟ هي موان 13.6 فوا زد افكتيف ديال اش؟ ديال 1 اس sur n au carré.
égal شحال غادي moins 13,6 fois Z effective ديال groupe 1S شحال خرجت لنا فيها في الاول خرجت لنا هي 3,69 غادي نديرو ليها او كاري سور بالنسبه لان ان يمكن ليا نخرجها غير من هنايا خدامين في 1S يعني ان ايكال ا 1 ها هي 1 او كاري ايكال الا حسبتها غادي نلقى موان 185,18 الكتروفولت هذه هي الانرجي ديال 1S ديال واحد ديال 1 الكترون ماشي نديرهم بجوج الا بغيت دير لي 2 الكترون مثلا هنايا بغيت دير لي 2 الكترون خصني نضرب هنا في واحد جوج ولكن هو طلب مني غير ديال 1 الكترون الا قال لك 2 الكترون فهذاك الجروب غتضرب في جوج هذه سالينا معاها راه دابا نشوفوا لينيرجي دان الكترون في الجروب 2S هذه هي طلب منا ثاني ايكال يعني غتعطينا هي موان 13,6 فوا شحال زاد افيكتيف ديال 2S سور 1 او كاري هنا عندي موان 13,6 فوا زاد افيكتيف هنايا عندي زاد افيكتيف او كاري عفوا هنايا او كاري وهنايا او كاري نسيتها هنايا غتعطينا تقريبا الاخرى عندنا فيها زد افكتيف ديال 2S فيها 1,95 او كاري سور 1 او كاري 1 او كاري حنا فاش خدامين في 2S يعني هنايا في هذا الجروب هذا 1 ايكال ا 2 او كاري ايكال شحال غتلقى غادي نلقاو تقريبا هي موان 12,93 الكتروفولت هذه لينيرجي دان الكترون من الجروب 2S ها واش باينه فوالا راه باينه مزيان دابا نشوفوا لا كيسيون نيميرو 4 لا كيسيون نيميرو 4 قال لك كالكولي لينيرجي توتال دي زيليكترون دو بيريليوم راه نحسبوا دابا عندنا هنا نحيدوا هذه يعني هو بغى دابا اللي مطلوب منا في لا كيسيون نيميرو 4 بغى لينيرجي توتال ديال لي زيليكترون دو لاتوم دو بيريليوم يعني ديال هادو كاملين تصانت معايا دابا لينيرجي توتال ديال لاتوم دو بيريليوم ايكال هي شحال هي شحال عندي من الكترون هنا جوج يعني ها هي جوج فوا لينيرجي اللي حسبنا هنايا في لا كيسيون نيميرو 3 ديال 1 الكترون حسبنا ديال 1 الكترون في لاكوش 1S بلس شنو غادي ساليت مع هادو ها هما درت جوج ديال لي زينيرجي ديال كل الكترون في 1S حيت لينيرجي في هاد الالكترون تتساوي لنا لينيرجي ديال هاد الالكترون والانرجي اللي في هاد الالكترون في هاد لاكوش تتساوي لنا الانرجي ديال هاد الالكترون في هاد لاكوش ولكن هادي مع هادي ما كيتساووش كل وحده بوحدها يعني غتجينا هنايا هي عندنا هنايا جوج ديال لي زيليكترون يعني هنا عندنا 2 فوا شحال هي لينرجي دان الكترون في الجروب 2S فوالا ايكال هنا غتعطينا هي 2 فوا لينرجي دان الكترون في الجروب 1S هي موان 185,18 الكتروفولت بلس 2 فوا هنايا شحال عندنا موان 12,93 الكتروفولت الا حسبنا هاد العجب غادي نلقاو موان 396,22 الكتروفولت فوالا هذا هو انا جاوبت على لا كيسيون نيميرو 4 في لا بارتي 1 دابا سالينا البارتي 1 راه ندوزو دابا للبارتي 2
بالنسبه للبارتي 2 راها بحالها بحال البارتي 1. غير اللي غادي يختلف لينا هو عوض فاش كنا خدامين في البارتي 1 خدمنا في البارتي 2 عوض في البارتي 1 خدمنا على البيريليوم. دابا غادي نخدمو على اليون دو بيريليوم Be plus. Voilà. Yani, la première question va donner la configuration électronique de l'ion Be+. Yani, il y a Be, le beryllium plus, Z ديالو égal à 4. ما كيتغيرش Z. ردوا بالكم. يمشي شي واحد يحيد هاد الالكترون يمشي يحيد البروتون. Z ما كيتغيرش. ولكن بالنسبه للإلكترون راه كيتغيروا. هنايا عندنا 1s 2 2s 2. لكن هنا عندي فاقد واحد الالكترون، يعني غادي نحيدو من لاكوش دو فالونس. لاكوش دو فالونس ديالي هي هذه، غادي نحيد منها واحد الالكترون. شحال غيبقى عندي؟ غيبقى عندي 1. هذه هي لا ستركتور الكترونيك ديالي. ندوزو لا كيسيون نيميرو 2. شنو طلب مني في هاد لا كيسيون نيميرو 2؟ طلب مني انني نحدد en utilisant les règles de Slater calculer la charge nucléaire Z effective ressentie par un électron de la couche 1s et de la couche 2s. يعني بحال لا كيسيون بحال لا بارتي نيميرو 1، يعني غادي نحددو Z effective ديال 1s ايغال، يعني عندنا هنايا غادي نرسمو هنا عندنا هو لو نوايو جروب 1s والجروب 2s 2p. هنا في هذا الجروب شحال عندنا من الكترون؟ عندنا جوج ديال لي زيليكترون، ها الجروب الاول ها الجروب الثاني. هنا عندنا جوج ديال لي زيليكترون، هنا عندنا ان الكترون. فوالا يعني فقدنا الكترون، درنا ليونيزاسيون. هنا غادي نجي هنا هي زد موان لا سوماسيون دو سيغما ايغال زد هو 4 ما تغيرش لينا موان. الا حسبنا لا سوماسيون دو سيغما شحال غتعطينا؟ لا سوماسيون دو سيغما فاش في 1s هما هادو، يعني هذا غيطبق مثلا ناخذ هذا هو ايديال قلنا وهذا هو الجي، هذا غيطبق على هذا واحد ليفي ديكرون ديال 0.31 ولا 0.30. يعني هو 1 الكترون عندنا واحد اللي تيطبق عليه، يعني 1 فوا 0.31 اللي غتخرج لنا هي 3.69. يعني زد ديال ما كيتغيرش. لذلك انكم الا كان مطلوب منكم في ليكزام هو ما غاديش يجي يعطيكم هاد لي زيتاب كاملين كيستيون 1 كيستيون 2 كيستيون 3، غتيجي عنده واحد الهدف كيعطيك واحد السؤال وكيخليك تقاتل معاه. هادشي درتو لكم انا غير باش تعلموا كيفاش توصلوا لي كيستيون. غتشوفوا في الاخر كيفاش غادي نحسبوا لينيرجي ديونيزاسيون، كيفاش غادي نحسبوا وكيفاش انكم تقدروا تحسبوا. مثلا في بارتي نيميرو 1 وصلنا للكيستيون نيميرو 4 قال لك حسب ليا لينيرجي توتال ديال لي زيليكترون اللي كاينين في لاطوم دو بيريليوم. في ليكزامان مثلا يقدر يجي يعطيك داك الكيستيون ديريكت. انت هادشي كيستيون 1 2 3 خصك ديرو من راسك، هادو بحال الخطوات خصك تتعلم. فوالا هنا هذا بلا ما تبقى نحسبو. الا كان عندك واحد الايون بلا ما تحتاج انك تحسب، يعني هاد لي كوش اللي تيكونوا الاولين بلا ما تنحتاج نحسبهم، تنحسب غير الاخرى اللي حيدت منها الالكترون. هانتوما شفتوها دابا زاد ايفيكتيف ديال الالكترون في الجروب 1s خرجت لنا هي بحال الاولى بحال ديال لاطوم دو بيريليوم. هنا عندي زاد ايفيكتيف ديال 2s هي اللي خصني نحسب. علاش؟ حيت هذه اللي مشى ليا منها الالكترون. فوالا يعني هنايا شحال غتعطيني؟ هي زاد موان لا سوماسيون دو سيغما ايغال. الا حسبت زاد عندي هي 4 ما كيتغيرش. لا سوماسيون دو سيغما هنا عندي هاد الالكترون هو ديالي اي، هادو دو الكترون مثلا جي هاد لي دو عندي شي واحد معاه في الجروب، ما عندي حتى شي واحد معاه في الجروب، يعني ما حتى شي واحد ما يطبق عليه شي افي ديكرون. اللي غادي يطبقوا عليه ان افي ديكرون هما هادو بجوج، يعني هذا يطبق عليه واحد ليفي ديكرون هذا يطبق عليه واحد ليفي ديكرون. هذا مثلا نفترضوا هذا يطبق على واحد ليفي ديكرون. شحال هذا ليفي ديكرون؟ يعني 1s 2s 2p 1s 2s 2p يعني 0.85. يعني هي شحال من الكترون؟ عندي جوج، ها هما جوج غادي يطبقوا جوج ديال لي زيلكترون غادي يطبقوا على هاد الالكترون واحد ليفي ديال 0.85. هكا تفهموا الامور. ايغال دابا الا حسبتو غادي نلقى عندي هي 2.3.
Alors نشوفوا دابا la question numéro 3. La question numéro 3 حتى هي نفس الشيء. يعني غادي نجي وغادي نحسب l'énergie. يعني قال لك هنا في la question numéro 3 قال لك déduire l'énergie orbitalaire d'un électron de la couche 1s et de la couche 2s. هنا عندنا la question numéro 3 في البارتي 2 غادي نحسبوا l'énergie d'un électron في la couche 1s كتساوي لنا راه حسبناها قبيله في كيستيون نيميرو 3 ديال بارتي 1 اللي خرجت لنا كتساوي هي موان 185.18 الكتروفولت. هادي راه حسبناها. رانا دابا نحسبوا لينيرجي دان الكترون اللي كاينه في 2 اس، حيت هنا نقص واحد الالكترون، هنا هذا غيتغير. 2 اس ايغال هي شحال؟ هي موان 13.6 فوا زد افكتيف ديال اش ديال 2 اس او كاري سور ان او كاري. هنا ايغال موان 13.6 شحال غتعطي؟ موان 13.6 فوا هنايا زد افكتيف ديال 2 اس ها هي حسبتها جوج 2.3 على بويسونس 2 سور اش من ان فاش خدام انا 2 اس، يعني خدام هنايا راها ان ايغال 2، يعني هي 2 على بويسونس 2. دابا نحيد هادشي ونحسب شحال غتخرج ليا. فاش غادي نجي وغنحسب غادي نلقاها ايغال هي موان 17.98 الكتروفولت. هذه هي الانرجي دان الكترون دو لا كوش 2 اس. فوالا دابا هنايا مزيان. راه نشوفو دابا لا كيسيون نيميرو 4. لا كيسيون نيميرو 4 هنا عندنا ال4 اش باغي في لا كيسيون نيميرو 4 اللي هي الهدف ديالنا. قالك حسب لي لينيرجي توتال دي زيليكترون دون ليون دو بيريليوم بي او دو بليس. يعني عندنا لينيرجي توتال ديال ليون دو بيريليوم بي او بليس ايغال. فوالا غادي نجي لهنا شحال غادي نخدم هنايا باش ما نتلفش. يعني عندي شحال من الكترون في الجروب 1 اس؟ عندي 2 الكترون حسبتهم قبيله الانرجي ديالهم راح نسبقوا حسبناها. يعني عندي جوج ديال لي زيليكترون الانرجي ديالهم هي او 1 اس ديال 1 الكترون. غادي نزيد بلس يعني لا سوم ديال اش؟ شحال عندي من الكترون في هذا الجروب؟ عندي 1 الكترون، يعني 1 فوا شحال الانرجي ديال هذا الالكترون هذا راه حسبناها اللي هي هذه فوا الانرجي ديال 2 اس ديال ان الكترون في الجروب 2 اس ايغال. الا حسبتها غتعطيني هي 2 فوا موان 185.18 بلس هنايا 1 فوا موان 17.98 ايغال غادي نلقاها هي موان 398.34 الكتروفولت. بالنسبه للبارتي 3 قالك في لا بروميير كيسيون ديالو calculer l'énergie de l'ionisation. يعني l'ionisation de PE en PE plus. يعني غادي نجي لهنا l'énergie d'ionisation égale شنو هي l'énergie totale des électrons ديال l'ion de BE2 plus اللي حسبناها في لا كيسيون نيميرو 4 في البارتي 2 moins l'énergie totale des électrons de l'atome de beryllium. Voilà. هذه حتى هي حسبناها في لا بارتي 1 في لا بارتي 1 في لا كيسيون نيميرو 4. غادي نجي غنعوض هذه. غادي سبق لي عندي موان 388.34 الكتروفولت موان بالنسبه لا فالور ديال هذه خرجت لي هي موان 396.22. الا حسبتها غادي نلقى
هي 7,88 électronvolts. هذه هي l'énergie de la première ionisation. بالنسبة la question numéro 2 قال calculer l'énergie de la deuxième ionisation. يعني عندنا 2 دابا غادي ندوزو من BE plus حتى BE دو بلس عفوا. يعني شنو خصني ندير؟ خصني لينيرجي طوطال ديال هذا راه عندي ديجا حسبتها في بارتي 2 وبالنسبه لهذا خصني نحسبها دابا. باش غنحسبها بنفس الطرق اللي درت في بارتي 1 في بارتي 2. يعني هنايا غادي نجي اول حاجه غادي ناخذ ليليمون ديالي اللي هو ليون بي او دو بلس غادي ندير ليه الزاد ديالو ايكال 4 غنحط ليه لا ستركتور ديالو الكترونيك 1 اس 2 حيت هنايا 1 اس 2 2 اس 2 لكن فقط جوج ديال لي زيليكترون يعني غتمشي لنا هاد 2 وما غادي يبقى لنا والو. يعني غادي يبقى عندنا غير هذا وبالتالي غادي يكون عنده غير جروب واحد جروب توسلاتير. هنا غادي نجي دابا هذه الاولى. الثانيه كنا كنجيو كنحدو زاد افيكتيف. زاد افيكتيف ديال الجروب 1 اس هي اللي غنحدد دابا حيت عندي لاطوم ديالي غتكون على هذا الشكل. غيكون عندي الجروب 1 اس هنايا فيه جوج ديال لي زيليكترون هما هادو وغادي يكون عندي الجروب 2 اس 2 بي غادي يكون خاوي فيه 0 الكترون. دونك ما غاديش نحتاج انني نحسبو. دابا زد افيكتيف ايكال ا زد موان لا سوماسيون دو سيغما. بالنسبه لهاد زد افيكتيف ديال 1 اس غتخرج ليا بحال ديال بارتي 1 بارتي 2 يعني ايكال هي 4 الزاد ما كيتغيرش ليا موان لا سوماسيون دو سيغما. هنا عندي افي ديكرون واحد يعني هاد الالكترون مثلا هذا اي هذا نعتبرو جي يعني جي غيطبق ليا على اي واحد لي في ديكرون ديال 0.31 حيت كاينين في لو ميم جروب وكاينين في 1 اس. في الجروب 1 اس يعني غتعطيني 1 الكترون فوا 0.31. هنا غتخرج ليا هي 3.69 فوالا. غادي نجي دابا انطلاقا من هذه هاد لا فالور هادي الا شلناها ديال زد افيكتيف ديال 1 اس ديال واحد الالكترون 1 اس يعني راه خرجت ليا بحال اللي خرجوا ليا في البارتي 1 في بارتي 2 ما تغيراتش. يعني هنايا غادي نجي غادي نحسب دابا لينيرجي دان الكترون في الجروب 1 اس حيت الجروب 2 اس ما يمكنش ليا غادي نحسب ليه الزاد حيت راه خاوي ما فيه والو حتى لينيرجي ما غاديش نحسبها ليه. هنا ايكال موان 13.6 فوا زد افيكتيف. زد افيكتيف اللي هنايا اللي عندنا المهم نديروها زد افيكتيف ديال 1 اس سور 1 او كاري. هنا عندنا زد افيكتيف او كاري. الا عوضنا هادشي غتعطينا هي موان 13.6 فوا هنايا 3.69 او كاري سور هنايا اش من ان ايكال 1 حيت خدامين في 1 اس يعني في لاكوش ان ايكال 1 وبالتالي غتبقى ليا 1 او كاري. يعني هذه الا حسبتها غتعطيني نفس لا فالور اللي خرجت ليا في البارتي 1 وفي البارتي 2 واللي هي موان 185.18 الكتروفولت. فوالا هذه هي لينيرجي دان الكترون ديال الجروب 1 اس. يعني بلا ما نحتاج ان نحسبها راه حنايا دابا درت هادشي غير باش انكم تعودوا على لا ميثود. دابا راه نحسبوا غنحيد هادشي راه نحسبوا دابا لينيرجي طوطال ديال بي او دو بلس ايكال هي شحال. هنا عندي شحال من الكترون؟ عندي جوج يعني هاد لينيرجي طوطال ديال اش؟ ديال لي زيليكترون دو ليون دو بي او دو بلس. يعني هنايا غادي نجي وغادي ندير عندي جوج يعني جوج ديال لي زيليكترون فوا لينيرجي دان الكترون في لاكوش 1 اس ولا الجروب 1 اس يعني ايكال غادي نجي غنعوض جوج 2 فوا يعني موان 185.18 الكتروفولت ايكال غادي نحيد هادشي باش يبقى ليا داكشي باين. دابا نقادم ندير هادشي غتعطيني هي موان 370.36 الكتروفولت. هذه هي لينيرجي طوطال ديال البي او دو بلس. فوالا دابا لينيرجي ديونيزاسيون
اشنو ايونيزاسيون؟ دوزيام ايونيزاسيون. شنو قلنا كتساوي؟ كتساوي هي لا ديفيرونس بين بي او بلس اللي انطلقنا منها وصلنا بي او دو بلس. يعني غادي نجي هي لينيرجي توتال ديال بي او دو بلس موان لينيرجي توتال ديال بي او بلس ايكال غتعطينا هي موان 370,36 موان هنايا لينيرجي توتال ديال البريليوم عندنا هي موان 388,34. فوالا دابا غادي نحيدو هادو تا هما. الا حسبنا هادشي غادي تخرج لنا هي 17,98 الكتروفولت. هادي هي لينيرجي ديونيزاسيون يعني دوزيام ايونيزاسيون. فوالا هي هادي. بالنسبة لا كيسيون نيميرو 3 قال كالكولي لينيرجي دو تروازيام ايونيزاسيون. عندنا 3 يعني غادي ندوزو دابا من بي او 2 بلس حتى ل بي او 3 بلس. عندي اول حاجه نجي ندير عندي لينيرجي توتال ديال هادي خاصني ديال هادي يعني بي او 3 بلس غادي ندير ليها الزاد ديالها ايكال 4. الا درت ليها لا ستركتور ديالها غتجي على شكل 1 اس 1 حيت عندي 2 اس 1 اس 2 2 اس 2 لكن غيمشيو ليا 3 الكترون يعني غيمشيو ليا جوج كاين هنايا وغيمشي ليا واحد منهم غيبقى عندي غير واحد. فوالا يعني هنايا يبقى عندي غير الكترون واحد يعني عندي جروب واحد دو سلاتر. هنا غادي نجي وغادي نحدد زد افكتيف ديالي. دابا زد افكتيف ايكال شحال؟ يعني زد افكتيف ديال 1 اس واخا متيهمش ايكال هي زد موان لا سوماسيون دو سيغما ايكال زد متيتغيرش هو 4 موان هنا عندي لاطون ديالي عندي لي زيليكترون عندي الكترون واحد هو اللي عندي في الجروب 1 اس. واش هاد الالكترون كاين شي الكترون اخر كيطبق عليه واحد ليفي ديكرون ما عندناش يعني لا سوماسيون ديال لي سيغما ايكال ا 0. يعني هنايا غتعطينا ايكال 4. دابا غنجي المرحله الثالثه هي باش نحطوا لينيرجي دان الالكترون في واحد الجروب 1 اس ايكال شحال غتعطينا هي موان 13.6 فوا زد افكتيف هي 4 او كاري سور 1 او كاري يعني 1 او كاري هي خدامين في 1 يعني 1 او كاري ايكال هي شحال غادي نحسبوها غتعطينا هي موان 217.6 الكتروفولت. ها هي لينيرجي دان الكترون اون جروب 1 اس. هادي الا لاحظتوا ليها الا رديتوا ليها البال راه خرجت لنا زد افكتيف كتساوي لنا زد حيت علاش؟ حيت ان هيدروجينويد يعني عنده ان سول الكترون عنده هنايا يعني عندنا غير هيدروجينويد يعني عنده ان الكترون. تنحسبوا بالطريقه العاديه بلا ما نبقى ندير انا في هذا الشيء لكن انا درتو غير باش نبين لكم يعني نقدر نحسبها غير بالعلاقه اللي تنعرف. هذا ساليت معاه. دابا راه نحسبوا لينيرجي توتال. غنحيد هذا الشيء. بالنسبه لينيرجي توتال ديال بي او 3 بلس شحال كتساوي ليا؟ راه غتساوي لنا هي هذه يعني هي لينيرجي دان الكترون اللي كاين في 1 اس ايكال هي موان 217.6 الكتروفولت. هذه هي لينيرجي توتال. يعني نقدر نجي نحسبها نيشان بلا غولاسيون اللي تنعرف اللي هي او ان ديال ايكال موان 13.6 فوا زد او كاري سور ان او كاري. حتى لهنا راه حنا مزيان. راه دابا نحسبوا لينيرجي ديونيزاسيون. لينيرجي ديونيزاسيون ديالنا اش من ايونيزاسيون تروازيام فوالا ايكال شحال هي لينيرجي توتال ديال اش ديال بي او 3 بلس موان هي لينيرجي توتال ديال اش ديال بي او
2 plus égal هنا عندنا لا فالور اللي خرجت لينا هي هنايا عندنا موان 217,6 موان يعني لينيرجي توتال ديال بي او دو بلس خرجت لنا هي 370,36 هي كانت خرجت لنا ايغال غادي نلقى تخرج ليا هي موان 152,76 الكتروفولت. هذه هي لينيرجي ديال troisième ايونيزاسيون. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 4 قال لك كالكولي لينيرجي دو كاتريام ايونيزاسيون، يعني عندنا من البي او 3 بلس غادي ندوزو البي او 4 بلس. فاش غادي نقول البي او 4 بلس هنا عندي الزاد ديالو ايكال زيرو، وبالتالي لا ستركتور الكترونيك ديالو ما يكونش عنده حتى شي الكترون، يعني اس زيرو، يعني غيكون عندي غير لو نواي. هاد لي زوربيتال اللي غادي يكونوا دايرين بيه غادي يكونوا خاويين فيد. بالنسبه الانرجي ديال هاد بالنسبه للانرجي ما عندنا حتى شي الكترون، بالتالي الانرجي توتال ديال بي او 4 بلس غتكون تتساوي لنا هي زيرو. الى حسبنا الانرجي ديونيزاسيون يعني ايونيزاسيون كاتريام ايونيزاسيون شحال غتعطينا ايغال هي l'énergie totale ديال PE 4 plus moins l'énergie totale ديال PE 3 plus غتعطينا ايغال هنا هادي راه عندي يعني هي 0 موان هنا عندي 217,6 الكتروفولت اللي غتساوي لنا هي 217,6 الكتروفولت. هذه هي لينيرجي دو كاتريام ايونيزاسيون.